اللهم صل على محمد وآل محمد. دول جنود حيدر الكرار. والآن نسمع احنا الدواعش الكلاب شلون مهزومين بصلاح الدين، وسمعوهم شو يحكون الادبسيه. والان يعني حانت نقطة الصفر، يعني كسرنا السور وتقدموا الشباب الابطال، وشوفوهم وسمعوهم بالله. لكم قام يقعدوا جماعتهم، خف جماعتهم، حتى جماعتهم وقفوا ما تحركوا يا اخويا. ابو ياسين، ابو ياسين، ابو ياسين، خير يحكي. ابو ياسين وين ابو ياسين؟ مصطفى، مصطفى اللي قدام ال 37 خليه يتحرك من ورا الساتر، من ورا الساتر، اللي قدام ال 37 خليه يوخر، جزاكم الله خير. ابو ياسين، ابو ياسين. اليوم ابو ياسين انعلقه تعليق. اضرب ورا الساتر، قدام الساتر كلها اخوه. مصطفى، ابو ياسين، ابو ياسين، ابو ياسين، تسمعني ابو ياسين؟ ابو اسحاق، ابو اسحاق اليوم، ابو اسحاق طاح حظه اليوم. صار يلك. لك عبره والساتر عبره. بس الكريم، بس الكريم عبره، هذول بعدهم دخل الساتر، بس الكريم فتح وعبر. عين اليقين ما تقبل غلط، نقول لكم فتح الساتر وعبر. عباس، عباس اسمعني عباس. اسمعك، اسمع. عباس اخذ الاستشهاد واطلع لحد يوم على السريع. استشهاد بامك. سمعتني؟ من يا صفحة، من عند ابو سالم ولا من وين؟ اطلع لي، اطلع لي منك، اطلع لي منك، هسه منك يطببوا كل ولد عليه. وين البناية البيضاء اللي تجي على القادسية؟ ماكو بناية هيك ما ادري شنو هي، شركة ما ادري بلديات تندلها، وراها نص الاربع بيوت، بس شلون افرق بيوت عالية طب بنصها. حسين ابو ياسين، عمر المصطاوي، مهند، مهند من يم ابو محمد او ابو سالم. هادي هادي. مهند، مهند خلي يجينا من يم ابو سالم، من يم ابو سالم. هاي بصدق ما خلي من يم ابو سالم، اخوي اخوي. روح روح يم ابو سالم، ابو عباس استعجل استعجل. ماشي ولا عندك. ابو مهند. اسمعك ابو العاص، اسمعك. ابو العاص اسمعك ابو العاص. ايوه طبوا فتح الساتر وقف نص الساتر. احمد ابو الساتر البلدوزر لو ما عبره. هذا فوقه فوقه. استعينوا بالله، اضربوه لا تخلوه يتحرك، لا يا اخوي. مهند، مهند اسمعك، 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 اسمعك. حجي حضر دقمه من يا ابو سالم، انا تسللت عليه حجي، اضربه بالخالف وما طقت، وما بعد فيه حلش نفسي اخوي، حضر الدقمه وطق. فتح الساتر ودخل تقريبا 10 امتار، قف الضغط لي غادي بين الدبابة ما طق. الدبابة وين الدبابة؟ حلو. ابو ياسين ديوم، ابو ياسين جبناه وبعد خافوا. اي والله انتهوا. ابو ياسين ديوم، ابو ياسين اسمعك يا غالي، اقول لك طريق ماكو من يمي لاخونا، مسدسد من يمي، من يمكم الطريق، ايش بيك انت؟ انت شوف اتصالات. ماشي خليجي خليجي راح نعبره من هنا، بس الاسلاك تقطع تسدس الطريق، لازم من يطلع قدامهم، ايش حاله شلون؟ اجي خليجي من يمنا ويا الساتر يمشي ويطق عليهم، ما اشوف الدبابة، خليجينا من الديوم، بس خلي الساتر يا اخوي. عباس، عباس ودي للديوم للمفارز الاخيرة مال بدر واحد. اتلقى بس خبر اصعد وانا اوصل لها مرحلة قريبه، بس خلي يجيني. ديوم ابو ياسين. هذا يخاف، هذا اسمعك اسمعك. في بالك لا منك يتسللون. زين بس اريد اقول لهذا المطي ابن المطي اللي يريد يطق روحه، هسه شكو هيلك ابن اليلك، هم اغبياء وانت ساذج، انت راح يطقونك على هاي الشباب، شو تقول لله مثلا؟ قتلت هاي الشباب دروح خرب روحك. انت ميت. اي والله ميت، سهال ابن الاسهال. خلينا نتواصل وياهم. يمكن حد ما يطق عليه، بس خليه.